السلام عليكم ومرحبا بكم في صيغة ماروك. بالنسبة للدرس ديال اليوم غادي نشوفوا لا كونسونطراسيون مولير أي التركيز المولي. دونك أول حاجة غادي نشوفوها لا ديفينيسيون دين سوليسيون أكوز. شنو كنقصدو بواحد لا سوليسيون أكوز؟ أيضا غادي نشوفوا لا نوسيون ديال كونسونطراسيون، غادي نشوفوا لا كونسونطراسيون ماسيك وأيضا لا كونسونطراسيون مولير، ومن بعد غادي نشوفوا العلاقة اللي كتربط ما بين هاد لا كونسونطراسيون مولير ولا كونسونطراسيون ماسيك، وفي الأخير غادي نشوفوا لا ديليسيون دون سوليسيون أكوز، يعني كي كنديرو نخفوا واحد المحلول مائي. وكل فقرة غادي تكون مرفوق ليها بعض التمارين باش نفهموا مزيان. إذا قبل ما نبداو الدرس اشتركوا معايا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلوكم التمارين ديال هاد الدرس وأيضا يوصلوكم الدروس الأخرى. يلا نبداو بلا ديفينيسيون دون سوليسيون أكوز. فركزوا معايا هنايا. فانا في هذا المثال شنو بغيت نبريباري واحد لا سوليسيون اللي كتكون لي من الملح ومن الماء. فشنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج الملح اللي هو عباره عن ماذا؟ هو المذاب، دونك باللغه الفرنسيه كنسميوه لو سوليتي. وايضا غادي نحتاج المذيب، دونك فاش غادي ندوبو؟ فانا فاش غادي ندوبو في الماء، دونك الماء كنسميوه لو سولفون. ففي الاول هنايا كان عندي الملح عباره عن ماذا؟ كان عباره عن جسم صلب، دونك في الاولى كان عندي Na سائل عباره عن سوليد. فهنايا الذرات ديال الصوديوم غادي تكون متلاصقه مع الذرات ديال الكلور، دونك بيناتهم غادي تكون واحد الرابطه. دونك مين غادي نديرو في الماء شنو غادي يوقع له؟ فهنايا هاد الجزيئات ديال الماء هنايا شنو غادي دير؟ فغادي تجي تفرق لي Na+ بوحدو، دونك لاحظوا هما جزيئات الماء دايرين لي Na+، وايضا غادي تفرق لي السائل موان بوحدو. فهنايا شنو تكونوا لي؟ تكون لي كاتيون ديال Na+، تكون لي الانيون ديال السائل موان، واللي دايرين بهم جزيئات الماء. فكنقولوا ان هذا لو كاتيون Na+ هو مميز، يعني دايرين به جزيئات ديال الماء. فهاد لا سوليسيون اللي تكونات لي هنايا في الاخير فكنقولوا انها اون سوليسيون اكوز. ففوقاش كنقول عندي اون سوليسيون اكوز فخاص يكون عندي لو سولفون عباره عن ماذا؟ لو سولفون يكون عباره عن ماء. يلا دابا نشوفوا لا نوسيون دو كونسونطراسيون. شنو كنقصدوا بهاد لا كونسونطراسيون؟ دونك نبداو بلا كونسونطراسيون ماسيك اللي هي باللغه العربيه التركيز الكتلي. فاللي كتعني لي شحال عندي من غرام ديال هاد لو سوليتي، يعني شحال عندي الكتله المذابه ديال هاد لو سوليتي في 1 لتر ديال لو سولفون. يعني فهي كتعلق لي بالكتله ديال لو سوليتي وبالفوليوم ديال لو سولفون، واللي كنرمزوا لها بالسي ام اللي كتساوي لي ام لا ماس ديال لو سوليتي على لو فوليوم ديال لو سولفون. فكتلاحظوا ان هذه العلاقه ديال لا كونسونطراسيون ماسيك كتشبه لي العلاقه ديال لا ماس فوليوميك، ولكن هنايا كان واحد الاختلاف اللي هو كبير. دونك بالنسبه لا ماس فوليوميك فهي كتساوي رو ام على في، ولكن هاد ام ديال من؟ ام هي لا ماس ديال من؟ لا ماس ديال لو كور، لا ماس ديال مثلا هاد الجسم، و في هي لو فوليوم ديال هذاك لو كور، يعني الحجم ديال هذاك الجسم. ماشي كما الحاله ديال لا كونسونطراسيون ماسيك. فلا كونسونطراسيون ماسيك قلنا الحجم ديالاش؟ ديال لو سولفون، يعني ديال هذاك المذيب. دونك هنايا خاصكم تفرقوا ما بين لا كونسونطراسيون ماسيك ولا ماس فوليوميك. يلا دابا نشوفوا لا كونسونطراسيون مولير. فشنو كنقصدوا بهاد لا كونسونطراسيون مولير؟ فبالنسبه لا كونسونطراسيون مولير كنشوفوا شحال عندي من مول ديال هاد لو سوليتي في 1 لتر ديال لو سولفون. يعني ان هاد لا كونسونطراسيون اللي كنرمزوا لها بالسي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي لا كونتيتي دو ماتيير ان على في، بحيث ان ان هو قلنا لو نومبر دو مول ديال لو سوليتي، و في هو لو فوليوم ديال لو سولفون. الوحده ديال ان فكتكون بالمول، و في غادي تكون بالليتر، دونك لا كونسونطراسيون فغادي تكون هي مول على لتر. يلا دابا نشوفوا لا غولاسيون اونتر لا كونسونطراسيون مولير و لا كونسونطراسيون ماسيك. فشنو قلنا لا كونسونطراسيون مولير سي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي لا كونتيتي دو ماتيير على في. وشنو كنا شفنا في الدرس السابق ديال لا كونتيتي دو ماتيير؟ كنا شفنا ان ان شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي الكتله على الكتله الموليه، لا ماس على لا ماس مولير. دونك غادي نجي نعوضو هنايا ان ام على ام في في. وشنو كنا شفنا قبيلات؟ ان ام على في شنو هي؟ فام على في هي لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك باش غادي نعوض هاد ام على في غادي نعوضها بالسي
ام لا كونسونطراسيون ماسيك. شنو غيتبقى لي تحت في المقام؟ دونك غيتبقى لي لا ماس مولير. دونك العلاقه اللي كتربط لي لا كونسونطراسيون مولير بلا كونسونطراسيون ماسيك هي سي تساوي سي ام على لا ماس مولير، بحيث ان الوحده ديال سي ديال لا كونسونطراسيون مولير هي مول على لتر، والوحده ديال لا كونسونطراسيون ماسيك هي غرام على لتر، ولا ماس مولير هي الغرام على المول. يلا نشوفوا دابا هاد التمرين باش نفهموا هاد الفقره مزيان. دونك قالوا لنا on dissout 1,17 g du chlorure de sodium NaCl dans 100 ml d'eau distillée. On obtient une solution S1. Donc la question 1, dire quelle substance représente le solité et le solvant. Voilà le solité هنايا. Donc le solité في هاد الحاله ديالنا هو NaCl. donc هو اللي غادي ندوبوه. فاش غادي ندوبوه دونك لو سولفون ديالي هنايا شنو هو؟ لو سولفون هو لو ديستيلي، دونك هو الماء، دونك هو H2O. يلا دابا بالنسبه لبي، calculer la concentration massique du chlorure de sodium de la solution S1 ainsi obtenue. دونك شنو خاصنا نحسبوا la concentration massique. فشنو قلنا العلاقه ديال la concentration massique؟ la concentration massique est égale à la masse sur V, le volume ديال le solvant. دونك ام شحال كتساوي هنايا؟ كتساوي لي 1.17 غرام، و في دونك عندي هنايا ديال لو سولفون دونك شحال كيساوي لي 100 ملي لتر، ولما خاص نحولها للتر. دونك فاش غنضربو في 10 أس ناقص 3 اللي كتساوي لي 11.7 غرام باغ لتر، يعني عندي في كل لتر 11.7 غرام ديال NaCl. يلا دابا بالنسبه لا كيستيون سي، déduire la concentration molaire de la même solution. يعني خاصنا نستنتجو التركيز المولي ديال هاد لا سوليسيون. فاحنا في الاولى حسبنا لا كونسونطراسيون ماسيك. يلا شنو هي العلاقه ما بين لا كونسونطراسيون مولير ولا كونسونطراسيون ماسيك؟ فكنا لقيناها قبيلات، لقينا ان سي لا كونسونطراسيون مولير كتساوي لي لا كونسونطراسيون ماسيك على لا ماس مولير ديال لو سوليتي، يعني لا ماس مولير ديال NaCl، يعني Cm على لا ماس مولير ديال NaCl هي لا ماس مولير ديال Na زائد لا ماس مولير ديال Cl. دونك راه معطينهم من هنا في المعطيات لا ماس مولير ديال Cl تساوي 35 غرام باغ مول، ولا ماس مولير ديال لو صوديوم كتساوي لي 22.9 غرام باغ مول. دونك نجيو هنايا نديرو تطبيق عددي. لا كونسونطراسيون ماسيك لقيناها 11.7 على 22.9 زائد 35 اللي كيساوي لي في الاخير 0.2 مول باغ لتر، يعني في كل لتر عندي 0.2 مول ديال NaCl. يلا دابا نشوفوا المحور الاخير من هذا الدرس اللي هي لا ديليسيون دين سوليسيون اكوز. ففي هاد لا ديليسيون شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو التخفيف ديال واحد المحلول مركز، يعني عنده واحد لا كونسونطراسيون كبيره، عنده واحد التركيز كبير، فكنديروا له تخفيف. دونك باش كنديروا كنستعملوا هاد الطريقه. دونك شنو غادي نحتاجو؟ اول حاجه غادي نحتاجو داك المحلول اللي كيكون كونسونطري في الاول، ايضا غادي نحتاجو واحد لا بيبيت جوجي. دونك هاد لا بيبيت جوجي هي اللي كنستعملوا بها باش نجبدوا هذيك لا سوليسيون انيسيال، نجبدوا واحد لا كونتيتي محدده، بحال مثلا هذه فيها 10 مليلتر، يعني غادي نجبدوا 10 مليلتر من هاد لا سوليسيون انيسيال ها هي، وغادي نديروها فاش؟ نديروها في واحد الفيول جوجي. هاد الفيول جوجي عندها هنايا واحد لو تري، الا عمرته بالماء هنايا كيوصل لي حتى ل 100 مليلتر. من بعد فاش كنضيفوا هذيك 10 مليلتر ديال هذيك لا سوليسيون انيسيال فكنعمروا هنايا بالماء حتى كيوصل لينا لهاد لو تري ديال 100 مليلتر، فكيرجع لي هنايا واحد لا سوليسيون اللي هي ديلوي، يعني واحد لا سوليسيون اللي هي مخففه. دونك هنايا في الاول كانت عندي 10 مليلتر ديال لا سوليسيون اللي كنسميوها ان سوليسيون ميغ، هي اللي كانت في الاولى كونسونطري، وهنايا في الاخير عندي واحد لا سوليسيون اللي كنسميوها ان سوليسيون في. فهنايا في الاولى شحال كانت عندي من لا سوليسيون ميغ؟ كانت عندي 10 مليلتر. شحال رجعت لي في الاخر؟ الفوليوم ديالها رجع لي 100 مليلتر. والعلاقه اللي كتربط ما بين لا سوليسيون ميغ و سوليسيون في فهما كيكون عندهم نفس لا كونتيتي دو ماتيير، يعني لو نومبر دو مول ديال لا سوليسيون في غادي يكون يساوي لي لو نومبر دو مول ديال لا سوليسيون ميغ.
وحنا كنا شفنا قبيلات انا لا كونسونطراسيون شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي ان على في. دونك ان شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي سي في في. دونك هنايا في بلاصه لا كونتيتي دو ماتيير غادي نجي نخدم بهاد سي في في. دونك فيما كانت ان نعوضها بالسي في في. دونك هنايا في الاولى في ان في شنو غادي ندير لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون في لو فوليوم ديال من عاوتاني ديال لا سوليسيون في اللي كتساوي لي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون مير في لو فوليوم ديال لا سوليسيون مير. دونك هاد العلاقه مهمه بزاف. دونك غادي نطبقوها في واحد التمرين باش تفهموا مزيان. دونك on prélève un volume V0 égal à 20 ml d'une solution aqueuse de sulfate de cuivre. Donc شنو هو le sulfate de cuivre 2؟ donc هو Cu2+ aqueux SO4 2- اللي تا هو غادي يكون aqueux. De concentration C0 est égal 5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. دونك نجيو دابا نشوفو بالنسبه للمعطيات. دونك لا سوليسيون مير شنو هي لو سلفات دو كويفر كو. شحال لو فوليوم ديالها؟ لو فوليوم اللي خدينا منها خدينا 20 ملي لتر. دونك في لا سوليسيون مير في زيرو ديالو يساوي لي 20 ملي لتر. والكونسونطراسيون ديالو شحال؟ الكونسونطراسيون ديال لا سوليسيون مير كتساوي لي 5 في 10 أس ناقص 2. هاد le volume V0 est égal 20 ml قال لك introduit dans une fiole jaugée de 500 ml. On complète avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge puis on homogénise. دونك شنو نقدروا نخرجوا من هذه؟ كنقدروا نخرجوا ان لا سوليسيون في شحال الحجم ديالها؟ لا سوليسيون في غادي يكون الحجم ديالها 500 ملي لتر. مثلا نسميوها في واحد ديال لا سوليسيون في كتساوي لي 500 ملي لتر. يعني انطلاقا من ديك 20 ملي لتر صايبنا 500 ملي لتر ديال هذيك لا سوليسيون في. ولا كونسونطراسيون سي ان ديالها ما عطيناهالناش هنايا. يلا نجيو دابا نجاوبوا على الاسئله. دونك بالنسبه للسؤال الاول comment prélève-t-on le volume V0 de la solution mère؟ donc à l'aide d'une pipette jaugée. دونك كنا شفناها في المثال قبيلات. نشوفوا دابا السؤال الثاني quelle est la concentration de la solution في. يعني خاصنا نجبدوا هاد سي 1. فشنو شفنا قبيلات في المثال؟ شفنا ان العلاقه اللي كتربط لا سوليسيون مير ولا سوليسيون في هي ان C0 فوا V0 يعني لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون مير في لو فوليوم ديال لا سوليسيون مير كيساوي لي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون في الفوليوم ديالها. دونك انطلاقا من هذه غادي نحاولوا نجبدوا C1. دونك شنو غادي نديروا؟ جداء الطرفان في جداء الوسطان. دونك C1 شنو غيعطيني؟ C0 في V0 على V1. دونك نديرو هنا تطبيق عددي. C0 شحال عندي؟ عندي 5 في 10 أس ناقص 2 مول على لتر. في V0 عندي 20 ملي لتر يعني خاصني نحولها للتر. دونك هي 20 في 10 أس ناقص 3 على V1 اللي كتساوي لي 500 ملي لتر. دونك حتى هي نحولها للتر نضربها في 10 أس ناقص 3. دونك تشيلي هذه مع هذه. دونك غيتخرج لي في الاخير 2 في 10 أس ناقص 3 مول بار لتر. دونك راه حنا خرجنا C1 ديال لا سوليسيون في. شوفوا دابا السؤال الثالث. دونك قالوا لنا on définit le facteur de dilution F معامل التخفيف F comme étant le rapport entre la concentration de la solution mère par la concentration de la solution في. يعني le facteur de dilution فهو القسمة ديال la concentration de la solution mère اللي سميناها C0 على la concentration ديال la solution في اللي سميناها C1. دونك نجيو هنا نديرو تطبيق عددي. C0 شحال كانت عندي في الاول؟ كانت عندي 5 في 10 أس ناقص 2 على 2 في 10 أس ناقص 3 اللي غادي تساوي لي في الاخير 25. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان وما تنساوش اشتركوا معايا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم التمارين ديال هذا الدرس وايضا يوصلكم الدروس الاخرى. وايضا اذا عندكم شي تساؤلات ولا شي اقتراحات ممكن تطرحوهم من تحت في لي كومونتير.